خاوتنا رانا partout، رانا اكثر من النمسا. على كل حال راكم تشوفوا البيوضه كاع حنا، النمسا راهم حمور. على كل حال رانا bien، رانا bien. خطرة غمونا les Argentins بتريكوات زروقه تاعهم، دوكا خلوي ça fait plaisir. راكم تشوفوا انت. خوتي الغناء كامل تاع ستاد دايرينو الجزائريين، النمسا مساكن حقروهم كامل. راكم تسمعوا ليك غنية ما تسعة تاع النمسا، دايرين غير تاع الجزائريين. ونقول لكم حاجة، الجزائريين راهم partout في ستاد اليوم من الاخر. ليك تاع les joueurs تاع النمسا مازال ما دخلوش، ليك كاع الجزائريين، كاع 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 كاع. قليل قليل من تلقى تاع النمسا، même هادوما شغل تاع المهم الطبقة هذه تاع الراقية. كنت نستنى النمسا جاو الجزائريين، هم دخلوا تاع النمسا ليكيب، هم كاع يصفر عليهم ليك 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 ليك. ليك هنايا نشوفوا شحال نقدروا نعيطوا. جيت عندنا وصلوها 90 واقيلا يا وصلوها 90. جيت عندنا لما كان ليك 90 تاعنا لازم تترتق يا لازم oui لازم تترتق. دوك تجي دارتنا، دوك تجي. لا لا، هما كيعيطوا. دوك تشوف، دوك تشوف. احنا ما كان. L'équipe رانا حابين نجيبو امين نلعبوا les joueurs بعقليات، انا حابين نديرو النو. l'Autriche راهم ياتاكي واني نشوف تاوعنا راهم يبحروا البالون. المهم بعد على 18 numéro 13 او يشلوح برك 13، les balles perdues، les passes perdues، كلش perdu. الجول ما على بالناش، بالك مليح بالك ماشي مليح، مازال ما بانش. Les clubs بين زوج راهم حرارة شوية par rapport les matchs اللي فاتوا. انا نهضر على الجزائر beaucoup plus، وهذا ما كان فيها خير ان شاء الله فيها. L'équipe خانه من قدام، اقسم بالله واحد الحرارة قدتني ماركينا بي طلعت سخانه direct. هكذا. معاكم المراسل سيفو. خاوتنا، انا في الطبقة الراقيه، ما كاش الهول، ما كاش الاخر، وعجبني الحال وعجبني الحال. راني bien، راني bien في الطبقة الراقيه. والله الناس هم calmes، ما كاش الهول. انا نكملوا هكذا، يتكاليفياو، نروحوا نلعبوا في فانكوفر، l'équipe في كندا، كو جايين عندي، نديروا هادي في هادي ونبقاو هكذا برك l'équipe. هذا ما كان، نبقاو هكذا. واش رايك؟ واش رايك؟ قول لي واش رايك؟ والله غير troisième but، عباك نتهناو يا نتهناو يا. انا قلبي خلاص، قلبي. ما قدرناش l'équipe، والله غير ما قدرناش. رانا في قوه، حماس بزاف. رانا في الطبقة الراقيه، مهولين انا وياك. ريك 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 يا troisième، troisième، الله تحمل. يا خوتي، من الاخر شغل كي تلعب مع انا واحد 10 minutes وما هكذا بردونا كاع. شنو هذا؟ روحي مروحي، روحي مروحي، روحي مروحي. قاعد. انا عجبني الحال من الصباح وهكذا يا اخي. شحال عندهم؟ 15 minutes. والله غير 15 minutes يا اخو، 10 minutes هكذا. كيف عندهم 15 minutes هما هكذا، ما شفنا والو. المهم تكاليفياو بين زوج، معليش. هكذا هكذا، انا شغل ما نهضرش، يقول عليك négatif تهضر. L'équipe هاي هكذا يا pendant 15 minutes، روحي روحي، والله العظيم. لانه كان عطوا بالون للنمسا، خلوهم يدوروا فيها شويه. شغل شوية شويه، راكو فاهمين l'équipe. هكذا يا شغل possession طلعت واحد 90. Oui. علاش qualifié qualifié؟ شو صار؟ شو صار؟ شو صار؟ L'équipe هم ليك تاع النمسا، همشي ديفيليو كامل كي شغل ماهوش كاليفياوش. حنا ربحنا، ما كاش كيف. ما كاش كيف. ما كاش كيف مع la Suisse. ديما نقتلوا لهم. واش الحاج؟ نربحوا كيما حبوا، كيما حبوا نربحوا. خوتي، لم يقولوا لي بدلت تريكو ولا مازال ما عند. هذا هو التريكو الاخر ديالي، وهذا هو اللي يجيب لنا الزهر. هذا كي ربحنا 2011، 2010 في la Coupe d'Afrique شريته، راكو فاهمين، كانت فيه نجمه طارت لي. هذا هو الواحد اللي ما نبدلوش، راكم شايفين. وتكاليفينا، قلت كان ما نتكاليفياش نمدو. تكاليفينا، عندي تريكو واحد ومانيش ناوي نبدلو، ما نشريش جديد، نبقى بهذا l'équipe. ومين راح نلعبوا l'équipe؟ فانكوفر. علاش تحلم؟ فانكوفر عندي في كندا l'équipe، باينة بلي déplacement.